السلام عليكم. اذا نكملوا لا سيري ديكزارسيس في الدرس الشيمي لي ترانسفورماسيون رابيد لي ترانسفورماسيون لونت. كنا خدمنا ليكزارسيس 1، دابا ندوزو ليكزارسيس 2. Alors on réalise successivement les trois mélanges ci-dessous. Pour chacun des trois mélanges, l'eau oxygénée introduite à l'instant t est égale 0 secondes. Et dans les trois mélanges, l'acide sulfurique est en large excès. Alors هنا كيعطيونا معلومات على هاد لي ميلونج اللي كيتكونوا من l'acide sulfurique, solution iodure, l'eau oxygénée, l'eau distillée. شنو اللي كيختلف؟ غير لي فوليوم ديالهم. اما لي كونسونطراسيون راه يعني في لي ميلونج كاملين راه بحال بحال. عطاونا هنا واحد لو دوكيومون اللي كيبين لنا لي كونسونطراسيون ديال لو ديود فورمي، يعني هاد لو ديود غادي يكون parmi les produits ديال هاد لا رياكسيون اللي غادي توقع. Alors en écrire l'équation de la réaction étudiée, on donne عطاونا لي دو كوبل اللي مشاركين في هاد لا رياكسيون. alors من هاد لي دو كوبل، alors هاد لو كوبل هذا فيه لو اوكسيجيني، يعني شكون اللي غادي يتفاعل هنا؟ يتفاعل لو اوكسيجيني مع من غادي يتفاعل. alors باش نعرفوا مع من غادي يتفاعل غادي ندوزو للكوبل الثانيه. alors في الكوبل الثانيه مناش كتكون؟ من هاد لوكسيدون I2 ومن لو ريدكتور I-، يعني الا تفاعل H2O2 يعني لو اوكسيجيني هو لوكسيدون ديال هاد لو كوبل، راه اوتوماتيكمون غادي يتفاعل مع لو ريدكتور يعني مع I-، يعني مع ليزيون ديودور. الوغ لاسيد سولفيريك ما كيدخلش في هاد لا رياكسيون، هو يعني راه كاتبين لنا هنايا اون لارج اكسي، يعني راه كاين بوفره غير باش يخلي لنا واحد لو ميليو اسيد، يعني باش يكون عندنا واحد لو ميليو اسيد. الوغ نبداو نكتبوا لي دو دومي ايكواسيون باش نجمعوهم ونلقاو ليكواسيون بيلون. اذا غنكتبوا لو كوبل الاول، او باش نكتبوا لا دومي ايكواسيون غادي نبداو بلو رياكتيف. الوغ لو رياكتيف غادي يتفاعل لو اوكسيجيني، يعني غادي نبدا بلوكسيدون. الوغ H2O2 نديرو دو فلاش يعني اون دومي ايكواسيون، ونكتبوا لو ريدكتور سي H2O. نشوفوا هنايا شحال كاين من اليمون ديال الاكسجين. نبداو بالاكسجين. الوغ كاين دو اليمون دوكسجين، هنا كاين ان اليمون دوكسجين. الوغ غادي نزيدو واحد لا موليكول ديال H2O. غادي يولي لنا 4 اليمون ديدروجين. الوغ هنا عندي 2 اليمون ديدروجين. الوغ باش بوغ اجوستي لي اليمون ديدروجين كنزيدو H+. الوغ غادي نزيدو 2 H+. غادي يولي لنا هنايا 2 شارج بوزيتيف. الوغ خصنا 2 شارج نيجاتيف، لان في هذا لو كوتي هذا كاينه اون شارج نول، وهنايا 2 شارج بوزيتيف مع 2 شارج نيجاتيف، يعني اون شارج نول، وبالتالي كتكون عندي واحد لا دومي ايكواسيون ايكيليبري. ندوزو لو كوبل الثاني. الوغ هنا شكون اللي غادي يتفاعل؟ يعني لو رياكتيف اللي غادي يكون سي I2، يعني غادي نبداو به سي لو ريدكتور ديال هاد لو كوبل. نديرو دو فلاش ونكتبو I2، يعني سي لوكسيدون. بالنسبه لليليمون يود شحال كاين هنايا؟ كاين 2، هنايا 1، غادي نضربو في 2 غادي يوليو لنا هنايا 2 شارج نيجاتيف. غادي نزيدو هنايا 2 شارج يعني 2 الكترون. دائما لي زالكترون راه كيكونوا حدا لوكسيدون. غادي نجمعوا لي دو دومي ايكواسيون. كنشوفوا لو نومبر ديال لي زالكترون، هنا عندي 2 هنا 2، بالتالي كنجمعوا هاد لي دو دومي ايكواسيون. في هاد لو كوتي يعني لي رياكتيف كاين H2O2 بلس 2H بلس 2I-. شنو كتعطينا؟ كتعطينا I2، ولا نبداو ب H2O بلس 2H2O. الوغ هنايا كيبين لنا بان راه عندي ميليو اسيد، يعني H بلس راه كتميز لي ميليو اسيد. De calculer la concentration molaire de l'eau oxygénée et des ions iodures pour chaque mélange. هنا طلبوا منا اننا نحسبوا لا كونسونطراسيون ديالهم في لو ميلونج، يعني هاد لا كونسونطراسيون ديالهم هادي لا كونسونطراسيون انيسيال، يعني قبل ما نخلطوا ما بين هاد لا سوليسيون ديودور و لو اوكسيجيني. كانت هادي لا كونسونطراسيون اللي خدينا، يعني من هاد لا سوليسيون خدينا 18 مليلتر وخلطناها مع 2 مليلتر ديال لو اوكسيجيني، يعني هاد لو كونسونطراسيون ديالهم هادو ماشي في لو ميلونج. دابا الا بغينا نحسبوا لا كونسونطراسيون في لو ميلونج، شنو اللي خاصكم تفهموا؟ قاعده وحده، ان لا كونتيتي د ماتيير ما كتبدلش، يعني لا كونتيتي د ماتيير ديال لو اوكسيجيني اللي كاينه في هاد لا سوليسيون دو كونسونطراسيون 0.1 مول بار لتر راه هي نفسها لا كونتيتي د ماتيير اللي غادي تكون في لو ميلونج، يعني واخا نخلطوا ما بيناتهم
غادي تبقى même quantité de matière. Mais شنو اللي غادي يختلف؟ la concentration. Alors la quantité de matière كنعرفوها هي la concentration. مثلا la quantité de matière ديال I- راه هي la concentration de I- fois le volume de I-. Alors d'abord il a خدينا la quantité de matière في le mélange. Alors قلنا ما كتبدلش la quantité de matière. وشنو هي في le mélange؟ هي la concentration ديال I- هاد المرة في le mélange fois le volume ديال le mélange يعني le volume total. Alors هاد la quantité de matière قلنا ما كتبدلش. Alors دابا الا بغينا نحسبوا la concentration de I- في هاد le mélange est égal يعني كنديرو هادي est égal هاد الكوتي هذا. وبالتالي الا بغينا la concentration de I- dans le mélange هي la concentration de initiale de I- fois le volume اللي خدينا في الاول divisé par le volume total. alors هذه هي القاعده اللي غنستعملوها باش نحسبوا concentration في لي ميلونج كاملين. ولا كنكتبوا بحال هكا يعني la concentration de I- مثلا في le mélange A شنو هي la concentration؟ la définition ديالها هي la quantité de matière divisée par le volume. le volume هنايا ديال le mélange يعني le volume total. بالنسبه لا quantité de matière ديال I- منين غادي نجيبوها؟ راه هي la concentration initiale de I- هي هذه fois le volume de I- هي هادشي نيت اللي درنا قبل. دابا كنحسبوا بالنسبه لا concentration سي 0.1 بالنسبه لو فوليوم سي 18 مليلتر. هنا بلا ما نحولوا للتر لان هنا راه بالمليلتر وحتى هذا الفوليوم توتال اللي غادي ناخذو بالمليلتر غادي نختزلو يعني غيبقى لنا غير لونيتي ديال هاد لا كونسونطراسيون هي المول بار لتر يعني بلا ما تحولوا للتر. alors بالنسبه لو فوليوم توتال هنا كاملين في هاد لي ميلونج الا حسبتوا هاد لي فوليوم كاملين غادي يعطيوكم 30 مليلتر يعني لو فوليوم توتال راه هو 30 مليلتر. alors غنلقاو لا كونسونطراسيون ديال لي زيون يودور في لو ميلونج A. بنفس الطريقه la concentration ديال H2O2 ديال لو اوكسيجيني في لو ميلونج A هي la quantité de matière ديالو في هاد لو ميلونج divisé par le volume total. قلنا la quantité de matière ديالو dans le mélange راه هي la quantité ديال initiale ديال هاد لو اوكسيجيني. la quantité de matière initiale راه هي la concentration fois le volume اللي خدينا ديال هاد لو اوكسيجيني يعني هي 0.1 fois 2 مليلتر ونقسمو على لو فوليوم توتال غادي نلقاو شحال لا كونسونطراسيون ديال لو اوكسيجين. نفس الشيء بالنسبه لو ميلونج بي. الا لاحظنا هنا شنو الفرق ما بين ميلونج A و ميلونج بي يعني لا سوليسيون ديودور هنا خدينا 18 مليلتر هنا خدينا 10 مليلتر ولكن بالنسبه لو اوكسيجيني راه هنا 2 مليلتر 2 مليلتر يعني ما تبدل والو يعني لا كونسونطراسيون ديال هاد لو اوكسيجيني في لو ميلونج A غادي تكون هي لا كونسونطراسيون ديال لو اوكسيجيني في ميلونج بي. يعني هنايا الاختلاف غادي يكون في لا كونسونطراسيون ديال I- لان هنايا لي زيون يودور شحال خدينا لو فوليوم هنايا 18 مليلتر هنا خدينا غير 10 مليلتر وبالتالي راه غادي تبدل لا كونسونطراسيون. عاوتاني بالنسبه لهاد لو ميلونج الا قارناه مع لو ميلونج بي غادي نشوفوا بان هاد لا سوليسيون ديودور راه غادي ناخذوا ميم فوليوم. ميم فوليوم و ميم كونسونطراسيون يعني ما غاديش تتبدل لا كونسونطراسيون في لو ميلونج يعني واخا غادي نحسبوها غنلقاو نفس القيمه اللي لقيناها في لو ميلونج بي. بالنسبه لو اوكسيجيني لقينا قبل واحد لا فالور لان هنا غادي تبدل هنا خدينا 2 مليلتر هنا غادي ناخذوا 1 مليلتر وبالتالي غادي نلقاو لا كونسونطراسيون في الاخر سي 3.33 غادي سا لا بويسونس موان 3 مول بار لتر. في هاد لو طابلو جمعت هاد لي كونسونطراسيون كاملين باش نقدو نقارنوا ما بيناتهم لان غادي نحتاجوهم في كاستيون 3. شنو قالوا لنا في كاستيون 3 attribuer à chaque courbe numérotée le mélange correspondant A ou la B ou la C en justifiant. دابا هنايا في هاد لو دوكيومون شنو عطاونا لا كونسونطراسيون ديال I2 يعني هاد I2 سي لو برودوي ديال هاد لا رياكسيون. عطاونا لا كونسونطراسيون ديالو اون فونكسيون دو طون. عطاونا لا كورب 1 اللي كتمثل هاد لا فارياسيون ديال لا كونسونطراسيون فونكسيون دو طون. عطاونا لا كورب 2 لا كورب 3.
دابا قالوا لنا واش هاد لا كورب ا ديال لو ميلونج ا ولا لو ميلونج بي ولا لو ميلونج سي. نفس الشيء بالنسبه لي دو كورب الاخرين. او باش نعرفوا حنايا كل كورب شنو كيمثل اين ميلونج كيمثل، غادي نرجعوا لهاد لي كونسونطراسيون، غادي نقارنوا ما بين لي كونسونطراسيون. الوغ بالنسبه لو ميلونج ا اي بي، دابا نقارنوا غير لو ميلونج ا و لو ميلونج بي، شنو الاختلاف اللي كاين بيناتهم. الوغ بالنسبه لا كونسونطراسيون ديال اي موا هي اللي تبدلات، يعني نقصات لا كونسونطراسيون ديال اي موا. بالنسبه لا كونسونطراسيون ديال H2O2 ديال لو اوكسيجيني ما تبدلاتش. اذا شكون اللي تبدل؟ قلنا هي لا كونسونطراسيون دو اي موا. او حنا شفنا في الدرس ما بين لي فاكتور سينيتيك راه كاين لا كونسونطراسيون دي رياكتيف. قلنا كل ما كان لا كونسونطراسيون دو لان دي رياكتيف ولا لي رياكتيف كاملين كل ما كان لا كونسونطراسيون ديالهم كبيره، كل ما كان داك لا فيتيس ديفولوسيون ديال هاد ديال لا ترانسفورماسيون كتكون كبر، يعني كيتفاعلوا دغيا لي رياكتيف وكيعطيونا دي برودوي وكيبقاو يعطيونا لي برودوي. او هنا كاين هاد لا كونسونطراسيون ديال اي موا في الميلونج ا كبر من الكونسونطراسيون في الميلونج بي، وبالتالي شكون اللي غادي تكون لو ميلونج اللي غيكون فيه واحد السرعه كبيره ديال التفاعل؟ شكون؟ واش لو ميلونج ا ولا لو ميلونج بي؟ بطبيعه الحال لو ميلونج بي، يعني لا فيتيس ديفولوسيون ديال لو ميلونج ا راه كبر من لا فيتيس ديال ليفولوسيون ديال لو ميلونج بي. علاش؟ لان لا كونسونطراسيون ديال اي موا ديال لو رياكتيف اي موا في لو ميلونج ا كبر من لا كونسونطراسيون ديال اي موا في لو ميلونج بي. دابا نرجعوا لو ميلونج بي مع لو ميلونج سي ونقارنوا ما بيناتهم. شنو الاختلاف اللي كاين؟ بالنسبه لاي موا راه بقات ميم كونسونطراسيون. بالنسبه ل H2O2 الوغ هنا راه ميم كونسونطراسيون. الا جينا ل H2O2 يعني لو اوكسيجيني شنو كنلقاو؟ في الاول في هاد لو ميلونج بي كانت 6.66 fois 10 à la puissance moins 3 مول par litre. طبيعة الحال هادشي راه بالمول par litre. في لو ميلونج سي ولات 3.33 fois 10 à la puissance moins 3. يعني شكون لو ميلونج اللي فيه دي رياكتيف دي كونسونطراسيون كبر؟ هو لو ميلونج بي. يعني كتشوفوا هنا 6.66 يعني كبر من هاد لا فالور هادي، وبالتالي غادي تكون لا فيتيس ديال ليفولوسيون ديال هاد لو سيستيم رياكسيون ولا لو ميليو رياكسيونيل بي غادي يكون كبر من لا فيتيس ديال لو ميلونج سي. يعني الا جمعنا ما بين هادو يعني لا فيتيس ديال ا كبر من لا فيتيس ديال بي كبر من لا فيتيس ديال سي. دابا الا رجعنا لو دوكيومون الوغ بالنسبه لا كورب ا غادي يكون لا كورب اللي كيمثل لو ميلونج اللي فيه لا فيتيس دو رياكسيون غادي تكون كبيره. علاش؟ لان هاد لا فارياسيون ديال لو برودوي الوغ اي دو سي لو برودوي كبيره اون فونكسيون دو طون. كل ما كان لا فيتيس كبيره ديال لا رياكسيون بطبيعه الحال راه غادي تعطينا لو برودوي، وبالتالي غادي يكون لا كونسونطراسيون ديالو كبيره. اذا هاد لا كورب ا راه هو ديال لو ميلونج ا لان لا فيتيس ديالو هي اللي كبيره. بالنسبه لا كورب 2 راه ديال لو ميلونج بي، وبالنسبه لا كورب 3 راه ديال لو ميلونج سي. هنا في هذا التمرين كيبان لنا مزيان بان لي كونسونطراسيون دي رياكتيف يعني لي كونسونطراسيون انيسيال راه كيأثروا على لا فيتيس ديال ليفولوسيون ديال واحد لا رياكسيون. يعني كل ما كان لي كونسونطراسيون كبار كل ما كانت لا فيتيس كبيره. يعني la concentration initiale des réactifs c'est un facteur cinétique.